حاسب حساب لكل شي، لا تخاف. طبعا جدي على طول لمساته غير شكل، يعني ما في مشكلة بنوب إلا وإلها حل. أوف أوف، شبك ابني؟ شو هاد؟ وينك كساليا؟ مو شايفة قد ايه مكترتي لي حد بقلب صحن الأكل؟ لك معقولة انت حاططي لي كل الحد اللي بالبيت؟ أنا دقته عمو. شو؟ الأكل مو حد أبداً.